بلا كذب الاولاد، كون يجيك السؤال هذا اللي راح نكتبه الان، راح تجاوب عليه صحيح ولا غلط؟ السؤال تاعنا بسيط، ها اختزل الكسر n زائد 1 على n، حيث n عدد طبيعي. الإجابة تاع الأولاد، حطوا لنا ساعة الإجابة تاعكم في التعليقات ومن بعد رواحوا لنا. كاين تلاميذ ما يشيش يكسر راسو نهائيا، هذا تلقى المستوى تاعو ضعيف نوعا ما، تلقاه كان يقرا بطريقة خاطئة، تلقى المكتسبات القبلية تاعو zéro، ما قراش كي شغل ما قراش، سمع عام بكل هو يقرا ولا احسبوا السنوات كامل هذه التي قضاها في الدراسة، ومن بعد كي شغل zéro، كي شغل ما قراش. واش يروح يدير؟ يروح يختزلنا n مع n، يقول لي تساوي 1. هنا نعطيك صفر مباشرة، ما نكسرش راسي، بالعكس ما نعطيكش صفر، ننقطك بالسالب. الإجابة الصحيحة واش راح تكون؟ الأولى كي نقول لك أنا اختزل لي كسر، طبعا أنا كي نجي نختزل أي كسر نحسب ال PGCD تاع العددين ومن بعد نختزل، صح ولا لا؟ وقادر الكسر هذا déjà غير قابل للاختزال، وكما قلنا n عدد طبيعي. جيد، شوف معايا مليح، n زائد 1 واش يساوي هذا n زائد 1؟ يساوي n في 1 زائد 1، صح ولا لا؟ كي شغل راح نحسب ال PGCD، من بعد نهز القاسم مع الباقي. n واش يساوي؟ يساوي 1 في n زائد 0. ال PGCD هو اخر باقي غير معدوم، صافي. ال PGCD تاعنا واش يساوي؟ 1. مادام ال PGCD 1، الكسر واش به؟ غير قابل للاختزال، صح ولا لا؟ والعددان n زائد 1 و n واش فيهم؟ عددان اوليان فيما بينهما. هاكم قريتوا الولاد العددان الاوليان فيما بينهما وحساب ال PGCD والاختزال في قداه؟ في 105 دقائق. ربي يوفقكم ان شاء الله وربي ينجحكم، وتحياتي واكبر تحية لصاحب الاجابة الصحيحة. سلام.